سلام البنات، كيفكم؟ كيف صحة؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير في قناتكم ريماس المغربية رقم 1. حبيباتي اليوم انا درت معكم الحريرة، ولكن الفيديو تمسح ليا حبيباتي، خطيرة خطيرة. يشوف كنت عاملة الفيديو بس ما بعرف كيف تمسح لي الفيديو كله. شفتوها هاي لسه كنت مسجلها لكم كله، ما اعرف كيف تمسحت، تليفون طفى لقيت كل شيء تمسح. حبيباتي احنا عملنا فيها اول شيء عملنا الكزبرة والبقدونس والكرافس، وعملنا 8 طماطميات، وعملنا بصلة كبيرة، وعملنا صلصة طماطم، وحطينا شوية زيت، شوية ملح، شوية الكركم، وشوية زنزبيل بس، ومكعب المرق، وحطينا سمنة أصلية حبيباتي. حطينا قطع لحمة، هاي احنا حاطين اللحمة، شوفوا اللحمة هاي. وبعدين حطينا، عبينا الطنجرة مية وسكرنا لها، وحطينا الحمص والعدس. يا رب شفتوا هاي الحمص وهاي العدس، حطينا العدس والحمص، الحمص كنا منقعينه قبل بيوم. شفتوا هاي اللحمة. المهم حبيباتي وبعدين سكرنا عليهم عشان يستووا. بعد ما استووا وخلصوا، لانه الحمص واللحمة بياخدوا الطبخ. بعدين جبنا 6 ملاعق طحين ابيض، حطيناهم في مية، دوبناهم كويس عشان ما تكون فيهم كلاكيع. وبعدين حطينا شو اسمه، حطيناهم في فوق هذول الوصفة، وفضلنا بنحرك بشوية بشوية، ايدينا بتحرك عشان ما تلزق. وضفنا عليها الشعيرية، الشعيرية معروفة، شوية شعيرية يعني مسكت ايدك هيك شعيرية، هيك هيك ايدك شعيرية. كبيناها وفضلنا فضلنا بنحرك هيك، يعني ايدي معاها ايدي معاها علشان ما تكلكع. شوفوا ما شاء الله، اما الريحة يا بنات خطيرة خطيرة. انا ما بعرف يا بنات، انا كنت مسجلها لكم بس والله تمسحت معايا. شوفوها لسه سخنة، يعني لسه استوت. لما جيت اشوف الفيديو لقيته مش موجود، ما عرفت كيف، وكان بيسجل كل شيء، والله ما عرفت كيف. المهم حبيباتي الا كان كيعجبكم المحتوى تاع ام ريماس المغربية ديروا لنا لايك ودعمونا. انا حوريها لكم كيف، انا حوريكم حبيباتي كيف. شوف بس هذه اللحمة كبيرة، هذه اللحمة احنا كبيرة، انا مقطعه قطع لحمه صغيرة يعني. ها والله يا بنات عم اطبخ وحاطه الشاحن، حاطه الشاحن عشان طفى التليفون، وانا كنت بعمل لكم الفيديو ما لقيت الفيديو، ما عرفت كيف، والله زعلت لانه صار لي ساعتين وانا بسجل وعلى الفاضي. تعرفوا انه صعب انك تسجلي الطبخ، صعب كتير كتير كتير. هاي حبيباتي شفتوه، يعني جبت لكم، شوفوا لونها ما شاء الله مكلفة، يعني بلحمتها، بحمص، بالشعيرية، بالطماطم، بالكزبرة والبقدونس، بالكرافس، بالعدس، بكل شيء خطيرة. اما اللذة والله العظيم السمنة الأصلية محطوطة فيها معتقة. شفتوا كيف حبيباتي؟ حبيباتي الا كان كيعجبكم محتوى تاع ام ريماس المغربية دعمونا وديروا لنا like subscribe مع قناة ام ريماس المغربية رقم 1. يلا حبيباتي مع السلامة.